ياخذ الحق في كل ظالم، الله ياخذ الحق في كل ظالم. الانسان اللي كيقول الصراحة راه باين، الانسان اللي كينافق وكيكذب راه باين، كل واحد يخلصو الله. واللي جبد، اللي نبش يلقى الحنش. كاع اللي جبد ابتسام وحفيظ قال لك اللي ما عنده سيدو عنده لالا. كوني شاطرة وكوني حادقه يا الصباح. السلام عليكم المتتبعين ديالنا العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. صباحكم مبروك وتصبحوا وتربحوا. وصبحينا كاعيه هذا النهار على اسلام. يلا ها اسلام، ديري يا اسلام، صبحنا على الله يا اسلام دغيا. انت خلينا مسكينه هاد العطلة بغيت تخرجيها لها. مسكينه الا اش غنقول لكم، الله يسمح لي منها. اوا الحنينه ديالي راها حاسه بماماها وعارفه اللي كاين، وديما كتعاوني وديما دير لابادوره وديما تنشر وديما تهبط. صراحة السطح ديما اسلام اللي مكلفة به. مالكي اسلام مكلفة بالسطح. ايوا هاد النهار شبعات نعاس ونايضه ودايره القب، واخا زعما الصراحة راه الحال سخون، وقالت لك ماما انا راه اليوم جاني البرد غادي ندير الجاكيطه بلا زيدي تبعيني للسطح. المهم الحب ديالي اش غنقول لكم، سمحوا لي ما شاركتش معكم الصراحة الترقاد ديال الحوايج، كنت وعدتكم غنشارك معكم نرقد الحوايج، ولكن ماشي مشكل غادي نوريكم الطريقة. كيخرجوا الحوايج اقسم بالله الا تقولوا هاد الحوايج عمرهم تلبسوها جداد، الحوايج بحال اللي عمرهم. هانتوما شوف الابيض، وانا ديما من طبعي ديما كنعزل الحوايج البيض ها بوحدهم والحوايج الاخرين بوحدهم، يعني البياض كيبقى ناصع. هانتوما شفتوا راه ما تلقاو زعما ها واخا تقاشر، شوفوا جداد تقاشرات حافظ انتم طابليات، يعني المهم الفوطات تبارك الله كلشي خارج كيشعل. الفوطات انا ديال الدوش ما نكذبش عليكم راها كيعجبني يعني نصبن الابيض نرقدو. انا غنوريكم كيفاش درت له. المهم هانتوما يعني البياض راه شاكر راسو الحبيب ديالنا. المهم كنتمنى تستافدوا من كاع الحوايج اللي كنعطيكم، يعني حوايج في المستوى الحباب ديالي. المهم انا الحوايج كناخذ البيضين، يعني البويض اللي كيترقدوا ولا فيهم الطبايع ولا، كنجيب واحد السطل ديال الماء يكون كبير وكندير فيه جافيل وكندير فيه شوية ديال اريال ولا تيل ولا امور، المهم الصابون. كنكب عليه الماء، نعمر الكمية اللي غادي تقدني للحوايج، كنرقدهم مع الليل، كنرقد الحوايج، ومع الصباح كندير لهم هكا واحد الفريكه وكنرميهم في لابادوره وندير لهم التيل بحال اللي غادي تصبنوا تصبينه كما ديما، وكيخرجوا الصراحة البياض والله تقول الفوطات بحال اللي عاد شريتوهم. شوف ها انتم، وهادو راه ديال الاستعمال اليومي، عاد راه ماشي ديال انتم نوريكم يعني كاع الفوطات. شوف البيضين ها انتم، الفوطات ما تلقاوش الصراحة فيهم شي طبايع. ها انت حلها يا اسلام، ها شوف ها. شوف الطابليات ديال البنات هما اللي كيهزوا الطبايع ديال رودينا من القسم الطابله. المهم ها البياض تبارك الله. هذه هي الطريقة الحبيب ديالي باش كنصبن الحوايج. والحوايج الاخرين الكحلين عاودها هما، يعني كنعزل الكحل بوحدهم والبيضين بوحدهم. هذه هي الطريقة ديالي باش كنصبن الحويجات. دابا غادي ان شاء الله نطلعوا نشرو انا ولا لا اسلام اكيد غتعاونني، وما حدها في العطلة بلا ما نقول لكم، يعني الانسان يتعاون شوية، راه يد وحده ما كتصفقش، وشحال ما كيقال يد المشتر ها كتعاون ماشي عاد والله العظيم. ايوا المهم الحبيب ديالنا صراحة نضنا فطرنا جمعنا دارنا الحمد لله كلشي مجموع. حتى نرجعوا ان شاء الله من السطح غادي تمشيو معنا نشرو. يلا عندنا السطح تبارك الله كبير، لا من الزرابي لا من يعني كلشي كنطلعوه الفوق. على فكرة بلا ما تسدي ابتسام، بلا ما تسدي. على فكرة راني حيدت الزرابي الحبيب ديالي، ها هما دو باقي ما طلعتهم، غادي ان شاء الله نطلعوهم. وكما قلنا لكم كاين واحد المناسبة ان شاء الله غتكون عند ابتسام وحفيظ، لهذا رحنا راكم عارفين التخمال والجريان وكل شيء كاين الحمد لله. والله الا المتبعين ديالنا الا كاين البرد عندك غيطير لي الحوايج غنتفقس. هاد البياض مشى فيها، هاد البياض مشى فيها. المهم كاين البرد بزاف، غادي نشدكم مزيان وغير واحد شوية ضرب فيكم البرد، حيت déjà الماكينة تقريبا نشفوها. شفتوا على بياض تبارك الله، بياض ناصع ما شاء الله. المهم انا هذه هي الطريقة. بيض كثر من السحابة ماما. عرفتي البياض كيعمي تبارك الله. شوف انا غادي نشدهم مزيان مزيان. هيا بنات، عموما انا هادشي كيعجبوني الصراحه، الحوايج نرقدهم كيخرجوا كيشعلوا الصراحه. عندنا هنايا واحد الجواريه اللي الله يعمرها دار، الجيران ديالنا، اش غنقول لكم، الله يعمرها دار، يعمرها دار. ايوا غادي نمشي الحبيب ديالنا بهاد الطريقه، تنكمل داكشي كامل وغنوريكم كيفاش جا هادشي. يلا بقاو معنا. ثم البنات شوفوا تبارك الله النشير كيفاش خرجها هو، دوك الحوايج الرقاق درتهم هنايا في هاد الشبكه، والحوايج الكبارين هما هادو. دابا غادي نهبط لتحت باش نشوف الدراري عاود شنو غنديرو. انتم معنا. فين غادي نايا؟ شفتكم فركسين ومصايبين الحالة. انا حنا سوبر ماركت. اش من سوبر ماركت سيري؟ هذاك اللي مشينا له البارح. لؤي انت فين غادي؟ امي سيدي كاكي دايا كوتوكالي مخاوي. كاكي. واه. وهذا السي حفيظ معاكم، مرحبا. السلام عليكم المتتبعين ديالنا اينما كنتم، داخل الوطن ولا خارج الوطن، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما العادة كما كتشوفوا عاوتاني حنا خارجين نقضيو اللي خصو نديرو اللي خصو يدار ونقضيو شغالاتنا. ضروري نمشيو مع لاله اسلام نمشيو تجيب تمشي تجيب شي حاجه. يلاه زيد حتى نستناو هاد الحاجة اللي غتمشي تجيب اسلام، نقولوا لكم شكون هي. ورودينا ولؤي قال لك عاوتاني ضروري دير بهم شي دويره. ايوا تحية للمتابعين ديالنا فين ما كانوا، داخل او خارج ارض الوطن. ايه يا بابا. شنو اشنو شنو؟ بابا. ياك لاباس حافظ؟ اشنو كتراقب؟ ياك لاباس؟ الله يحضر الباس. مالك؟ اشنو؟ ولكن كدير لها من هذاك. انا كندير لهاش هذا ولا يا المشري. سحاب لك كتعمر المازوت. كندير لهاش الماء العادي ولا سحاب لك كتعمر المازوت. نشوف الماء العادي الساليه، ما عنديش هذاك الماء ديال السول، بس غادي ندير ديال الماء ديال الزاج. والماء. ايه نشد لك. برافو لؤي. لا اجي شوف. هو غادي يقول لك عمو كيفاش دير. شوف عند عمو. خلي الشعر هكا، ليش كديري؟ ها ها ها. شكرا. صافي؟ ايوا الحباب ديالنا اش غنقول لكم؟ ماما كاين نعطي لولدي الدلاحه صراحة، دينا الوليدات كما شفتوا، درنا لهم التصاور. وخليت الطاجين شاعله عليه البوطه. كما شفتوا. المهم النهار ديالنا كيفاش دوزناه. هذا مسحتش بيدك، انا نقطع الموس ونعطيك. المهم هذا النهار اش غنقول لكم، ديما حافظ الصراحة هو اللي كيقطع لي الدلاح. اليوم قلت غنقطعو راسي. شوفوا بعدا الطويجين، هانتوما مشيت قضيت شغالي ولقيتوه. هانتوما يلاه عاد طاجين بلدي. كديروا غير على نار مهيله. طاجين بلدي. هنايا شوية ديال الشيفلور قليتو، وشوية الشلاضه باردة درتها في الثلاجة. وناري الوزبين ولؤي كيحماق على الدلاح، كيحماق. لؤي كتحماق على الدلاح. يلا هاش انا نقطع ونعطيك صافي. ماما تعرفي يضحك علينا باباك على هاد التقطاع. باينة حلوة غير من الريحة ماما ديالها. عرفتي الريحه، عرفتي تبارك الله. ها انتم انا ما عنديش مع التقطاع، ولكن غادي نحاول نزير راسي باش ما تحش عليا حافظ. يقول لك صافي غا خطيتكو قطعتي الدلاح عوج. المهم انا الصراحة هكا كندير الدلاح. هانتوما انا نعطي لولدي، انا نعطي لؤي، ولكن لؤي راه خصك تاكل بعدا عاد تاكل الدلاح. دابا تذوق وصافي. هاك واو، وقول شكرا ماما. المهم الحب ديالنا انا هكا كندير الصراحة التقطاع هكا. ايوا حفيظ صراحة هو عنده مع الميزان ديال الدلاح كيجيبهم مقادين، ما عرف كيفاش كيدير له تبارك الله، كيعرف يقطع الدلاح احسن مني ياك يا اسلام. كتقوليها احسن من ماماك. ايوا مالنا حنا واش نكذبوا؟ هذاك الشيء اللي كاين اللي عندك، بنادم يشهد الحق ما معناش مع الكذوب ولو في راسو. كنعرف ندير هذيك الحاجة كنعرفها، ما كنعرفش ولا لا. حتى الطواجن بابا كيعرف يدير احسن منك. عنده الطواجن حتى هو. انا شي حاجة جديدة. شي الخبز نتي الشهيوات. المهم انا غندير هكا ويقبل السي حفيظ. جا باباك ولا مازال؟ والله ما واقيلا جا، مشى جاب شي غرض من الطوموبيل ورجع. حافظ كتصلي؟ هيا جي نقط لي على هاد الدلاح كيفاش درت له. لا عرفتي تقطعيها ماما. لا جبتيه العبار. انا راه قطعته اليوم احسن من حفيظ. سحاب له غير هو اللي كيقطع الدلاح. الدلاح السي حفيظ كيفاش داير التقطيعه وكيفاش داير. اجي تشوف واش غادي دير عاوتاني في ال tendance. ما كنتي تمشي طلعنا في ال tendance صح؟ والله الا طلع في ال tendance والله. شكون؟ ها؟ شكون؟ حنايا بصح والله ما شاء الله تبارك الله. اللهم بارك. غادي نقول لك عبد العالي زقزوق طلع له الفيديو البارح في ال tendance، وكنقول له خويا عبد العالي اش كتوري لي هنا مبروك. نقول له خويا عبد العالي مبروك عليك ال tendance، ان شاء الله حتى نشوفك ساكن في هاد الدويره ان شاء الله بفراشها بالتاويل ديالها في اخر ما كاين ان شاء الله في الموديلات ديال 2024 ان شاء الله. الا ما سكناش في الدنيا يسكنها في الاخرة. ان شاء الله يسكنها في الدنيا هي ووليداتها، علاش يسكنها في الاخرة؟ غيسكنها ان شاء الله في المقارب وباخر ما كاين في الفراش ديالها وفي الزرابي ديالها وفي بيت النعاس ديالو وديال وليداتو، ويستاهل خويا عبد العالي. وعسى ان تكرهوا شيئا وهو خير. يستاهل. ها هو اسلام راه كان deuxième في la tendance. دابا نشوف واش غتبان لك ولا دابا هو راه مازال في la deuxième. ما بغيتش انا بان لك دير حتى المهم كي جاك تقطع وهاني دابا راني مريقله. شوف قال لك حافظ بلا ما deuxième في la tendance. شتيه بانت لك ولا ما بانت؟ واو بانت. tendance. نقول لهم مبروك عليكم والله الا راني فرحت لكم وتستاهلوا. بنادم من قبل كبير صراحة، حتى هو عانى بزاف وتحقر بزاف، وربي غادي يخلف له ان شاء الله الرحمن الرحيم. عمر ربي ما كيضيع الانسان اللي كيهضر في الحق، ربي ديما مع الحق. واخا نتوما واخا الناس حاقريننا وكيقول لك انت جاي مع عبد العالي حيت داير خوتي، حنا ما كنهضروش في الاعراض، كنفضحوا. حنا كنفضحوا بلادنا، كنفضحوا شي حاجة ما كاينش. حافظ مازال غادي يخرج لكم فيديو، حافظ ما عمرو ضرب في الاعراض، حافظ كيفضح كيقول الحقائق اللي كانت مخبيه كنقولها، وهذا ما غاديش يعني ايوا هكا السي حافظ برد ليا. ما غاديش يعني نحرق المراحل كما يقولوا. ومازال لينا بزاف ديال الناس قالوا لي خصك تخرج التوضيح. لان بزاف ديال الناس ظلموني، داير بزاف ديال مغالطات. الناس مشاو مغالطات، مشاو مع السياق ديال المنتقدين اللي كيقولوا حافظ راه هضر في الاعراض. انا ما ضربت في الاعراض ديال الحد، انا فضحت وقلت الحقيقه، ما كنتش اكاذيب وما قلتش شي حاجة اللي ماشي. الناس سبحان الله العظيم شي كيقول قلتي بنادم تزوج طلق. حفيظ ما قالش شي حاجة ديال الفساد. وشوفوا نتوما اللي قلتوا علينا راه حنا عندنا وعندنا وعندنا، بلا وما دليل. بيتونا حتى حقائق، الكذوب في الكذوب، وغادي نجيبو وغادي نجيبو وغادي نديرو وغادي نديرو. تعيد وتجي المراة ما وتجي درتو الولد والو، وتجي ما جبتو لنا لا البنت، ما جبتو لنا لا المراة، ما جبتو لنا لا اللي سرقنا ولا اللي لعبنا عليه لا والو. هذا ماشي موضوع ديالنا الحب ديالنا، كنحاولوا نتهربوا من هذا الموضوع، ولكن الله يهدي ما لا خلق. قطعت اللحم ديال التسعة. قطعتي مزيان قطعه ديال واعرة ديال حافظ ياك. انا خصني ندير هكا، عندنا بسم الله. انت مالك مع مومو انت زعما؟ ولا واعرة. عندك هذاك مومو 5 دقائق ديال صافي. المهم المتتبعين ديالنا العزاز، كان هذا هو la vidéo ديال اليوم. المهم شاركت معكم داكشي بسيط كما كنعيشوا في الدار ديالنا الحباب ديالنا، داكشي اللي درناه شاركته معكم هذا النهار، ومازال عاود مازال الايام طويلة وباقي ان شاء الله مفاجآت، باغي وشي غادي تشوفوا يبان. معنا ان شاء الله وشي غادي يبان على حقيقته. زوينة. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى الله ياخذ الحق في كل ظالم، الله ياخذ الحق في كل ظالم. الانسان اللي كيقول الصراحة راه باين، الانسان اللي كينافق وكيكذب راه باين، كل واحد يخلصو الله. واللي جبد اللي نبش يلقى الحنش. كاع اللي جبد ابتسام وحفيظ قالك اللي ما عنده سيدو عنده لله، غير استناو. يلا الحباب ديالنا، شكرا على المتابعة ومع السلامة.